صباح الخير عليكم، نتمنى تكونوا بخير. كنضر واحد الشهر ونص هادي ما حطيتش فيديو. كنت كنحاول نجلس ونتانسبيرا شويه ونحطوا شي فيديو دو كاليتي تكون واعره. حاولت نديفلوبي لي فيديو اللي كنديرو ديال البريباراسيون. اكثريه الناس تيعجبوهم ديال كتشد الطوموبيل كتكون خاويه كتكون عاديه وكدير لها كيت كاروسري لي جونط وهذا الشيء كتحاول تغير لها لو كومبلي. اليوم كاينه واحد لا سيري جات عندنا وغنبداو لي زيتاب ديالها من الاول من لي بارشوك ولي زوبتيك ولي جونط. خليكم معنا.
تقريبا وصلت دابا 6:30 عاد سالينا. دونك سالينا تقريبا كلشي، ونخليكم تشوفوا الريزلتا كيفاش طلعت الطوموبيل، وقولوا لي واش عجبتكم ولا لا. ولا كان كيعجبكم هاد ستيل ديال لي فيديو خليو لي ياس في لي كومونتير. نعاودو نديطايو شنو تبدل. دونك الباراشوت افون ام، لي زوبتيك ديبو تايوان، لي كورت دو ريترو، لي جونت 17، لي باتكيس ام، باراشوت arrière ام، ديفيزور ام بيرفورمانس. من داخل الفولون ام، بوطون ستارت انترو،